السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. شي بالزربه حمزه راه كيصايب لي صاك ديال الكفته. حمزه هاي حمزه حرق اليوم، وانا غير نصايب لي ستيك ديال لادم باش ندير الشاورما. البنات اليوم باغا ندير الشاورما. نو ماشي اليوم بيان سور، اليوم راني صايبت سميتو الغدا. دايره هذاك الكالامار، غادي نعمر الكالامار. كالامار. يا سي شوفوا هانتوما، انا صايبت اللاطه ديالي مازال ما عمرتو، كنتسنى الروز يطيب والشعريه الثانيه باش غادي نعمرو. هذا هو الغدا. وهنا كتعرفوا الفن ديال سميتو سيمين عاد كنتقداو. نتوما مالين الخير، كل خير في دارو، اللهم ديما عندي معاه نعمه ماشي هذا. قلت غادي نصايب الشاورما، قلت خليني نبارطاجيها معاكم. هذه راه مزيانه، ما كاينلاش شتو البنات، خص الشرائح يكونوا بحال هكا. Fallait trouver comme ça la viande, tac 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 tac. Les trouver avec le couteau. علاش؟ Comme ça va grandir encore plus. وي Ouais. وديجا سا سي بيان نو. Oui, non. شوفوا Tu قال fais لك حمزه نديرو هكا. mais comme ça. واخا سيدي. تبارك الله عليك يا حمزه. Et après, quand ça va grandir encore plus. T'as les tirs. ديجا سي لا Un اللي plastique بيان. dessus, puis tu la passes au rouleau. ها Carrément, là. Tu fais des longs. C'est pour ça qu'ils font سميتو. dans les magasins pour tous les vendre. Après, tu vois que c'est grand. ابخي سا راكورسي. Oui. هاكاك. شتي هادشي حمزه خطير. هادي تصريحات خطيره. المهم غادي نستمر بهاد الحاله حتى الشرائح ديالي ديال اللادم غنطلقهم مزيان يوليو ليا بحال هكا كي كتشوفوا. شفتوا يوليو لنا شرائح. من بعد غادي ندوزو باش نيبيسيوهم، نديرو لهم لي زيبيس ديالهم مزيان. هنا كيف كتشوفوا السي حمزه راه خدام على راسو مسكين، كيصايب ليا لي صاك بلاستيك. مونطخ تا فاسون كومون تو في. شوفوا الراجل هكاك خدا ليا لي تيوب ديال السمن وديال شنو هذا الي فاش البوفه. صافي هو Ah, هذا bœuf. صافي هذا ديال السمن. وهذا كيس que tu vas mesurer avec ça. Mesurer les steaks. Mesurer les steaks. غادي كونتيني. يبقى هادشي اللي كاين. المهم ملحه. المهم البنات غادي نيبيسي سميتو، غادي نيبيسي هذا لي ستيك ديالي ديال لادام، وغنرجع لكم باش نوريكم الطريقه. ومازال هنايا عندنا الخدمه، خاصنا نصايبو. حمزه كيعجبوه هاد لي كوتليت البنات ديال سي دو كو سي كوت De l'agneau. لانيو. كيعجبوه عرفتي، كنديرهم له بالثومه بودر وسميتو والقزبور. Comment tu dis agneau? ثومه انيو سي خروف، Kharouf, ouais. سي لو موطون Kharouf, لو بوتي صغير هكاك. خروف صغير قال لكم. شتي هادو حتى هما كنيبيسيهم مزيان، كنديرو لهم غير ابوال غير في المقله. كيعجبوه في المقله. انا كيعجبوني الدخان البنات، كيعجبني الدخان مهاوشه، تكون مهاوشه. وهنايا لافاج باش لافاج كنخليها للكسكسو. شوفوا زوينه سي بون سا. Ça, ouais. وي t'as fait de bon. J'ai pris celle-là. C'est la boucherie. سميتو؟ Il y a 1,6 kg. Ramsteak. زوين. نو البوشخي سميتو قزار. Zef. خويا ما عنديش ماشي مشكله، الصحه والسلامه. La boucherie de Sarva. ما سميتو جو سي با سي كوا وي سي لا سميتو بوشخي بركه. Ouais. وهذا هو اللي كيعجبني البنات. انا هادشي كامل، ولكن ما كيجينيش بحال هذاك ديال اللي كناكلو في الزنقه. 2 kilos de saucisses. خديتي سي دوك تابخي 2 kilos. والله عطاك الصحه. صافي نتايا عمرها دار. المهم هادشي اللي كاين. الستيك والكفته. كومبيان الكفته؟
2 kilos. حتى هي كيلو. فوالا ها نتوما كتشوفوا Plus ou moins. 6.77 بوشخي بركه. ولكن داكشي الصراحه نقى عنده داكشي نقي وزوين زوين كناخذ من عنده انا كيعجبني الصراحه بالله كناخذ من عنده داكشي زوين. المهم البنات غنيبيسي هادشي ونرجع لكم. وها نتوما يا خواتاتي كيف كتشوفوا فين الملحه حمزه ها هي. وغادي نديرو انا حاولت نقدهم غير بسميتو نديرو مليحه ياكو. وغادي نديرو هادوك لي سيبوليت اللي كنت وريتكم ديك المره كيعجبوني كيعطيو واحد لوغو ما نقول لكمش البنات غزال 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 تغيروا شويه الذوق. عندي الثومه هنا الثومه سمول فوالا صافي. عندي هنايا هذا كيتباع في لي غايون ازياتيك سميتو سريره Sriracha. شوفي الفروج غزال واحد المذاق رائع زوين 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 Sriracha. واحد لوغو فانتاستيك. Après je vais l'acheter tout le temps. Celui-là? Ah Ouais. ouais, il est bien, j'ai trop aimé. المهم غادي نزيدو كنزيد انا قليل من الحليب او لا كريم ليكيد. المهم كنزيدو شويه. ها نتوما البنات ابخي غادي نزيدو شي شويه صافي. Ouais, pour adoucir, parce que la petite, je sais pas si elle aime le hard. Non, non, t'inquiète, là, oui, oui, oui. Tu sais, l'autre fois, quand j'ai fait le taco, là, avec le har, il a trop kiffé. Déjà, un petit peu, une fois par mois, il doit manger un petit peu de har. Ouais. Alors, هنا هاد لاصوص هادي كتشوفوا معايا المقلوبة سميتها شنو هي هاد لاصوص حمزة؟ اوريجينال Worcester عندها Worcester. c'est un mélange de beaucoup de sauces. Tu m'as dit crevettes, je sais pas quoi, non? Non, c'est une sauce un Ah, peu... sauce de soja. Des épices, soja, poisson. هادي زوينة. C'est anglais, les Anglais, ils font pas des trucs très bons. Ça, j'aime bien, un peu de goût. Bon, ça fait. صافي قالك صافي سيفي. وابخي غادي هذيك الطريقه اللي كنقول لكم ديال سميتو ديال هذا ديال القزبر والثومه وهذا اللي كندير. شوفوا البنات كنت وجدت هذيك المره معكم ها نتوما باقا شاده راسها وزوينه. ها انت كتهناي كديك ديك لاصوص فيرت يا سلام عليك بحال داكشي ديال الهنود. ولكن عرفتي كتهنيني ما بقيت نبقى شرموله عاد نبدا نتقاتل مع شرموله ديال من هنا صايب من هنا. كان ميكس القزبر مع الثومه مع زويته سلام عليك. شي غادي بيان سور نديرو بتي معلقه ديال موطارد Le Dijon. فوالا شويه. شتي هادشي ديال الشاورما وداكشي كل ما درتو في لي صوص وبدعتو كل ما داكشي كيكون Ah زوين. ouais. بيان سور ناتور. وهنا غادي ديرو ياغورت ناتور اوليو باش نديرو طحين ولا سميتو. D'accord. فوالا يا بخير البنات جيب سميتها باش نحرك. كتحاولوا تدخلوا هاد الشراميه. Sinon, on peut mettre la crème fraîche. Là-bas. اللي درتو La crème fraîche. وي ها هو. C'est la crème liquide. Il y a la crème liquide et la crème épaisse. Ouais, ça c'est bien aussi. Je l'ai essayé pas mal de fois. زوين. ها نتوما جي فيه الملحه اجي فيه لاي غنزيد شويه كيكه ديال التحميره. شي عطيني ديجا هادشي الروز ديالي راه طاب باش كنصايب سميتو. غادي ندير شويه ديال التحميره الشيف حمزه. ما حرش. Non c'est juste وما حارش جي با تخو بيض حار الله يهديك. ها نتوما كيف كتشوفوا معايا صافي هكا غادي نغطيه ب سميتو بلاستيك اليمونتير وغنخليه يشرب مزيان هاد الصوص. لا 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 Bien la sauce. با تخو حار. شوفوا
هانتوما البنات نغطيوها ونخليوها ترتاح ونكمل الطبق ديالي ديال سميتو كالامار معمر. يلا بسم الله. كوب بيان ويلي هاكاك تري بيان. ايوا كيف كتشوفوا البنات الشاورما ديالنا وجدات، غادي نرافقوها بالفخيت كويكا كويكا بولامور. اي فوالا كيف كتشوفوا ما شاء الله طايب مزيان وكيجي زوين زوين زوين. بصحة راحة حمزة. الله يعطيك الصحة. هاي زوين. Alors monsieur, Vas-y. montre-moi ici ton taco. Voilà. ما شاء الله بلان الحار. صحة وراحة. يعطيك الصحة.